السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة بروفيلني للتعلم، دائما مع تحليل فصول لا بواط ميرفي دو احمد الصفريوي. وصلنا لو شابيتر 3. في لا فيديو اللي فاتت خدمنا ليفينمون ديال لاشا دو لا لومب ا بترول. في هاد لا فيديو هذا غنخدموا ليفينمون كيسوي، الحدث اللي كيتبع مباشره واللي هو لا ديسباريسيون دو زينب. الوغ باش ما نطولش عليكم اختاريت هاد ليكستري هذا كي كومونس باغ Rahma revint tout en larmes. Tout en larmes. Alors هنا باش نتوما ما يفوتوكمش d'autres extraits، حاولوا تقراو l'extrait من الاول ديالو اللي غادي نتعرفوا فيه لي سيركونستانس، الظروف ديال اختفاء زينب، وغنعرفوا انها مشات هي والام ديالها رحمه لواحد البابتيم اللي هو اسبوع ديال ختها خديجه. هاد البيرسوناج خديجه اللي غيتعاود بزاف المرات وما تخليوش يتلفكم. الوغ هنا كنهضروا على خديجه لا سور دو رحمه، الاخت ديال رحمه، ولا فام دو علال لو فورنيي، علال اللي تيخدم في الفران، ماشي علال لو جاردينيي. سي بون. دونك هنا رحمه غوفان توت اون لارم. هنا في هاد لابارتي هادي احتاج المعلم عبد السلام وبدات كتعاود ليه لاله زبيده الزوجه ديالو، بدات كتعاود ليه لي سيركونستانس، الاحداث والظروف ديال اختفاء زينب، وبدات كتعاود ليه داكشي اللي وقع في النهار كامل. دونك نبداو. رحمه غوفان توت اون لارم، رجعات رحمه وهي تتبكي. دونك لو ناراتور هنا اللي تيعاود لينا هو لاله زبيده. نو لا كونسولام دو نوتر ميو، حاولنا نواسيوها ولا واسيناها على قد ما قدرنا. علال لو جاردينيي سو ديبيشا دو بريفينير لو ماري دو رحمه، علال لو جاردينيي مشى باش يعلم لو ماري دو رحمه، الزوج ديال رحمه، باش يعلموا انه الدريه اختفت. Deux crieurs publics parcoururent la ville en tous sens. Deux crieurs publics هما البراحة مشاو تيدوروا لا فيل كاملة، المدينة كاملة في جميع الاتجاهات. Donnèrent le signalement de la fille, promettant une récompense à celui qui la ramènerait à ses parents. كيعطيو الأوصاف ديال البنت le signalement de la fille اللي هي زينب، promettant تيوعدو هذا اللي يلقاها يعطوه une récompense اللي هي مكافأة، هذا اللي غيلقاها ويرجعها. لا غامينغي، لا اللي هي زينب، il renvoie هاد لو برونون هذا كي renvoie لزينب، يرجعها لوالديها. pendant ce temps، خلال هذا الوقت، نو حنا فيبل فام، نساء ضعيفات. هنا لاله زينب اللي تتهضر، وهذوك فيبل فام هما لي فوازين، يعني فاطمه البزيويه، شوافه كنزه، لي فام ديال هذاك دار شوافه. نو نو بوفيون كو بلوري، ما قدرنا غير نبكيو. pleurer. Alors j'ai marqué quelques mots, des mots درسهم بالخضر باش نبينوا le champ lexical ديال la tristesse. Offrir notre compassion à la malheureuse mère. ودينا تنعطيو لهذيك لا مالوغوز، الام الحزينه اللي هي رحمه، تنعطوها العطف ديالنا وكنبينوا ليها اننا متعاطفين معاها. J'avais le cœur gros، هاد l'expression j'avais le cœur gros حتى هي il montre، هاد l'expression elle montre la tristesse، كتبين الحزن، تقول قلبي عامر يعني حزين. فاطمه البزيويه et moi nous partîmes à مولاي ادريس. فاطمه البزيويه et moi يعني لاله زبيده مشينا للضريح ديال مولاي ادريس. dans de pareilles circonstances، في ظروف مماثله، il faut frapper à la porte de Dieu et de ses saints. خاصنا ندقوا البيبان ديال الله سبحانه وتعالى، الباب ديال الله وديال الاولياء ديالو. cette porte c'est toujours devant les affligés. une vieille femme surprit notre douleur. فاش مشاو لهذاك الضريح، واحد لا vieille femme، واحد السيده عجوز، سولاتهم surprit notre douleur. ils nous ont demandé، جات عندنا هنا douleur راها champ lexical de la tristesse، ils nous ont demandé le motif، جات عندنا وسولتنا على السبب ديال الالم ديالنا. نو لا ميم او كورون دو تريست ايفينمون، عاودنا لها لهذاك الحدث تريست الحزين اللي هو لا ديسباريسيون دو زينب، اختفاء ديال زينب. il ne prit par la main il nous emmena à دار كيتوم، داتنا لواحد الدار اللي هي دار قيتون. كيتون، دار كيتون اللي هو واحد اليو اللي كاين في فاس، لا ميزون دي زيدريسيد، دار الادارسه. الوغ هنا عندنا اون فيغور دو سي اللي هي البيريفراز، فاش كنعوض كلمه بمجموعه ديال الكلمات. عوضنا دار كيتوم بلا ميزون دي زيدريسيد، ليو دازيل دو توت لي ابوندوني، ملجأ
مكان ملجأ ديال جميع المتخلى عنهم. لا نو تروفام زينب. الوغ هنا تما كاين في هذاك المكان يعني في لا ميزون دي زيدريسيد لقاو زينب لا مقدمه لا فيغيكي. هذيك المقدمه الوغ المقدمه هنا راه مكتوبه اون ايطاليك و elle fait partie de la culture ou du contexte marocain داخل في السياق اللي هو سي ان اثنوغراف اللي داخل في السياق ديال السياق المغاربه لا كولتور ماروكان. فوالا لا فيغيكي استقبلتها انوري وكلاتها pour l'amour du Dieu حبا في الله. elle eut un réal de récompense عطاوها ريال كمكافأة لها. et nous la remercions pour ses بون سوان وشكرناها على ديك التهليه اللي تهلات في البنت. الوغ هنا كتبت لكم تحت شون ليكسيكال دو لا تريستيس هادوك كاع لي مو اللي سون écrits en vers. Rahma retrouva toute sa gaieté lorsque sa fille lui fut rendue. Rahma رجعت ليها الفرحه ديالها لا gaieté فاش رجعت ليها بنتها. louange à Dieu الحمد لله. الوغ هنا عندنا تيري داك الخط يعني راه سي ان ديسكور. termina mon père. Donc هنا سي المعلم عبد السلام كي بارل ياك قال الحمد لله prépare le lit de cet enfant وجدي السرير لهاد الدري هذا. ajouta-t-il il tombe de sommeil باغي ينعس خليه يمشي ينعس. sous mes couvertures les yeux ouverts. alors هنا بدات la narration من طرف l'enfant اللي هو سيدي محمد. كانت عندنا لاله زبيده اللي كتهضر شويه واحد لو ديسكور ديال المعلم عبد السلام. هنا في هاد لابارتي هادي لو ناراتور شكون هو؟ راه هو سيدي محمد. سو مي كوفرتور لي زيو اوفير تحت الخطه ديالي باردون الوغ قديتو شويه. دونك سو مي كوفرتور لي زيو اوفير عينيا مفتوحين. جيماجيني dans une douce somnolence la maison des Idrissides. هنا بداتي الغاف بداتي يحلم بداتي تخيل هذيك la maison des Idrissides داقيتون. je me représentais une vaste demeure en mosaïque fanée. هو كيفاش شافها comme une vaste demeure واحد l'espace اللي هو كبير vaste en mosaïque اللي فيه الزليج فاني باهت bourdonnante comme une ruche de voix de femme. هنا راه عندنا une comparaison. هذاك المكان اللي بوردونونت الصوت ديال النساء اللي فيه والبنات اللي فيه والاطفال اللي فيه هذاك الصوت كيتسمع بحال لو بوردونمون ديال لي زاباي الصوت ديال النحل داك الزنزين ديال النحل. قال لك هو اللي بوردونونت كوم اون غيش بحال الغيش بحال الخليه ديال النحل. باش اللي بوردونونت دو فوا دو فام en instance de répudiation. هاد لي فام اللي هما هادو المطلقات كنهضروا عليهم دو جون في اللي بنات مازالت صغارات مالوغوز حزينات اي دونفون بيردو واطفال تائهين مضرين على والديهم. الوغ هنا عندي لا كومباريزون في لا بارتي اللي درتها لكم بالمارون وهنا لتحت de femmes en instance de jeunes filles et d'enfants عندي une numération تعداد ديال les femmes ou les jeunes filles ou les enfants. Moi aussi j'étais perdue dans une ville déserte. حتى انا كيف ما هادوك حتى انا كنت perdue مضر في واحد لا فيل واحد المدينه اللي هي ديزيرت خاليه. Je cherchais en vain un lieu d'asile. بقيت كنقلب en vain بدون جدوى على واحد الملجأ. Je sentis ma solitude devenir lourde à m'étouffer. هذيك لا solitude حسيت بها داك الوحده حسيت بها لحقاش كنت انا في واحد المكان خاوي. حسيت بهذيك الوحده وهذيك الوحده كانت ثقيله. alors lourde عطاتني une personnification. à m'étouffer خنقاتني عطاتني hyperbole هي مبالغه. je poussais un cri طلقت واحد الصراخ. une parole douce vint de loin apaiser ma fièvre. واحد الصوت حنين جا من البعيد اللي هدأ هذيك لا فيèvre الصهد الحمى اللي طلعت ليا. et je tombais dans le noir وطحت في الظلام في le noir. rassuré détendu le souffle calme. بديت كنتنفس كالممون بهدوء بفضل هذاك الصوت اللي
اللي عيط عليا من البعد. دونك هنا عندي جو طومبي دون لو نوار، هذيك rassuré, détendu et le souffle calme دخلتني في الانيميراسيون. لو جودي سويفون رحمة pour remercier Dieu. الخميس اللي تبع رحمة باش تشكر الله سبحانه وتعالى de lui avoir rendu sa fille لأنه رجع ليها لا في ديالها زينب organisa un repas pour les pauvres. وجدات واحد لو repas الفقراء. هنا تنهضروا على comment on appelle ça كيفاش تنقولوا ليها صدقة، بحال الشكل ديال الصدقة كتوجد لهم كسكسو هذا. un repas pour les pauvres. toutes les femmes de la maison lui prêtèrent leur concours. والنساء ديال لا ميزون كاملين عاونوها باش يوجدوا لهذا الغبا. لاله كنزه لا شوافه ايدي دو فطومه. لاله كنزه شوافه ايدي عاونتها فطومه لا بلي dévouée et la plus fidèle de ses disciples. هنا عندي لا بلي سي ان سوبرلاتيف، ملي كنخدم بلا بلي ولا لو بلو كندخل في لا كومباريزون الاكثر. الوغ لافير شنو داروا؟ لافير لو ريد شوسي ا غروند او، غسلوا الغيد شوسي السفلي، هنا تنهضروا على الارضيه، غسلوا الارضيه ا غروند او بالماء. ايتوندير بار تير دي نات، سرحوا لي نات الحصير، اي دي تابي والزرابي اوزي اللي هما قدام بالين. فاطمه البزيويه رحمه اي ما مير ساجيتير اوتور دي مارميت. فاطمه البزيويه رحمه ولا لا زبيده اللي هي ما مير شنو كانوا يديروا؟ كانوا تيوجدوا الكسكس دي مارميت 12 ديال الكسكسو ايدي كسكسيي. ال كويزيني اللي هما هذوك ثلاثه العيالات فاطمه بزيويه رحمه ولا لا زبيده كويزيني اون بلان اير سور لا تيراس، كيطيبوا في لا تيراس اللي هو السطح sur des feux de bois وشاعلين دايرين الحطب. l'une d'elles les ravitaillait en eau, une autre épluchait، وحده فيهم كتجيب الماء، une autre épluchait les légumes، وحده ثانيه كتنقي الخضره، et la troisième والثالثه armée d'une louche en bois gigantesque tourner les sauces، كتحرك les sauces qui bouillonnaient اللي كيتبخوا dans leur récipient de cuivre، في هذوك القدر 12 ديال النحاس. alors باش بواحد لوش اللي هي معلقه كبيره ديال الخشب جيغانتيسك. alors هنا عندي l'une une autre و troisième عندي انيميراسيون، الاولى والثانيه والثالثه دخلتني في الانيميراسيون. زينب اي موا، زينب وانا ابوندوني ا نوتر فانتازي، خلاونا حتى واحد مديها فينا في الخيال ديالنا. نو كوريون شنو سنديرو؟ الوغ هنا تبعوا معايا راه عندي عاوتاني انيميراسيون. نو كوريون دون شومبر ا لوتر، كنجريو من غرفه للاخرى. مونتيون en soufflant les escaliers، كنتمو طالعين كنجريو les escaliers السلالم الدروج. recevions des nuages de fumée dans les yeux، هذاك الفيمي الدخان. هنا لي نياج دو فيمي ما ماركيساش، هنا عندي ميتافور، هذاك الدخان ديال داكشي اللي كيطيب شبهوا لينا بحال لي نياج بحال الغيوم. الوغ هنا عندي ميتافور، شبهنا هذوك البخار اللي كيطلع من داكشي اللي كيطيب الكسكس وداك الطناجر بحال الغيوم دي نياج دو فومي. الوغ هنا عندي ميتافور ماركيو هذه تما. الوغ ريسيفيون دي نياج دو فيمي دون لي زيو، كيمشي لينا هذوك لي نياج دو فيمي لعينينا. اكومباني دو ريبريموند، كيبداو يقولوا لنا سيروا نزلوا كيلومو فينا باش نهبطوا. ريديسونديون حنا نزلنا، دونك عندنا مونتيون هادو اللي ماركيتهم بالمارون، مونتيون ريديسونديون. هاد جوج ديال لي فيرب دخلوني في لونتيتيز تناقض اللي هو الكلمه ضد الكلمه. nous réfugiés sur le palier ne sachant que faire dans notre liberté. كنزلوا كنتخباو ما كنعرفوا شنو غنديروا بهذيك لا ليبرتي الحريه اللي عطاونا. nous attendions avec impatience، كنتسناو ما صابرينش avec impatience بدون صبر l'heure du déjeuner، الوقت ديال الغداء، et l'arrivée des mendiants، الوصول ديال هذوك لي مونديون اللي على قبلهم دايرين الغبا دو لوانج. وصلنا للنهايه ديال لا فيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا. شكرا على المتابعه. اللي عندكم دي ريمارك دي كومونتير تقدروا تخليهم ليا. الى اللقاء.